صباح الخير مشاهدينا الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله غبرت عليكم، غادي نصور لكم واحد الفيديو جديد. كنتمنى ينال اعجابكم. كنعتذر لكم على الصوت ديالي، عيانه واحد شويه. كما تشاهدوا معنا واحد اليوم جديد في الطبيعه، يوم الاحد. اليوم عارضه على الصديقات ديالي، عارضه عليهم ندوزو النهار كله هنايا ان شاء الله، وندخلوا للحمام. كما تشاهدوا معنا هنا حمام تقليدي، حنا شاعلين الحمام، ندوزو النهار كامل هنا ومن بعد ندخلوا للحمام. بزاف منكم ما غاديش يعرفوا هذا الحمام. هذا الحمام قديم من ايام جدودنا، هذا هو الحمام الاول قبل ما يكونوا الحمامات فسميتو في المغرب. كانوا جدودنا تيديروهم في المنازل ديالهم. هانتوما كما تشاهدوا معنا، ها هو الحمام ديالنا من الداخل. هذا هو الحمام المتواضع، رغم الحجر الصحي ما خدلناش كما تشاهدوا معنا. ايوا دابا تنصايبوا الجليسه ديالنا كما تشوفوا. باقي ما كملنا، الله فرشنا الزربيه، غادي نجيبوا المانطون المخاد ونكملوا القعيده. صافي ودابا تنزندوا الفاخر الشوايه ديالنا كما تشوفوا. المهم غادي نخليكم معنا نهار كامل دوزوا معنا ان شاء الله. حنا كنزندوا المجمر، والاخت يسرا كتقرض البصله ومطيشه. مرحبا بكم معنا. وكما تشوفوا معنا هي الفدوه نعمه سيدي الله يعطيك الصحه ماجده. كتحط لنا صوصيط في الشوايه. شوفوا نعمه سيدي اللي يسرا خدامه. ولكن في دواء الكوارث. وي اختي راه ما كانش مصافي مزيان، ما جيتيش لينا باش نشوع ماجده من بعد واخا لالا انت اللي عارضه علينا اليوم، ما نصبروا. مرحبا مرحبا. كبريو ما يسرى باش ما يطيحوش، راه غيطيحوا. كنعتذر من الناس على الصوت ديالي لانني مريضه الصراحه. شوفي مالك نعمه سيدي هي مطيشه مصهده. ديك يسرى كيطيح داكشي في الارض. الله مع لا يسرى. يكبر بيك. مرحبا و6000 مرحبا. الله يخطك علينا. شوف الريحه. تيشوفوا شكون الدم الحلال يصير ما تجيش النبره ما طيبش. كيفاش ما وصلاش العافيه. ايوا صافي مشاهدينا الكرام، كما تشوفوا النهار ديالنا قرب يكمل. حنا صايبنا هاد الشهيوات كما تشوفوا معنا. ايوا صافي من بعد ما غادي ناكلهم غادي نمشيو للحمام نغسلوا عظامنا. ايوا بالصحه والراحه، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو عويده ان شاء الله، وخليكم معنا. ايوا هذا كان اخر نهار ديالنا مشاهدينا الكرام. دوزنا نهار هنا في البلاد الصراحه، واحد النهار زوين. دابا البنات دخلوا للحمام. ايوا كنتمنى ينال اعجابكم، دوزتوا معنا هذا النهار هذا. الصراحه ما كاينش ما احسن من الطبيعه. هذا الفيديو بسيط، نتمنى ينال اعجابكم. الى عجبكم خليوا واحد جيم واشتركوا معنا في القناه، وخليوا شي تعليق زوين. ان شاء الله ما غادي يكونوا فيديوهات زوينين في المستقبل.